لو عاوز تعرف عاصمة الأكل في مصر يبقى من رأيي الشخصي باب الشعرية، علشان كلها مطاعم تقريبا أثرية ومعظم المحلات هناك بتقدم الأكلات الشعبية، وكمان هتلاقي جنب اسم كل مطعم سنة البداية وبتواريخ فلكية. ومع ان الفيديو ده كان تحدي مع اصحاب الكهروية ان هم ياكلوني كبده ومخ مش موجودين في بلدي اللي هي الشرقيه، قبلت التحدي وربنا يسترها عليا. حبيبي يا ألفي، انت وسكر نورتونا نورتونا نورتونا. ان شاء الله الاكل هنا يعجبك باذن الله حبيبي. وبطل حكايتنا النهارده مطعم وادي النيل. وادي النيل اسم وزنه تقيل، بيقدم كبده ومخ من سنه 1945 ولحد النهارده ثابت على مبدأه وكل الناس بتعشقه. وبصراحه انا لما دخلت المكان كنت معتقد انه مكان عادي زي غيره، ولكن الكبده والمخ عنده مختلفين تماما ومهتمين بالميزان اثناء البيع بعد التسويه. حتى المقبلات عندهم هايله بمعنى الكلمه، والويسكي بتاعهم بصراحه في حته تانية. وكمان هدوء ونظافه المكان شدتني اقعد جوه المحل مش بره لشده جمالها وروقانها. وعلى بال بقى ما الاوردر ينزل تعالوا افرجكم على الاجواء الرمضانيه في باب الشعريه. ووصل الاوردر بكل نظافه وترتيب، وكنت واثق ان التجربه هتصيب والطعم كان عجيب، ومن كتر الجمال ما قدرتش اقاوم وقلت ما بديهاش بقى، واشتغلت سندوتشات رول علشان اسبق الكل. وعلشان خسرت التحدي خليت ابو معاذ صاحبي يقول لكم رايه في الاكل، وفعلا رايه كان بكل صراحه. اول حاجه الكبده بجد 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 طعمها تحفه، المخ فريش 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 عامل زي الجبنه الموتزاريلا كده. سلطه الكبده دي معموله بشوربه حمام، معموله بالفريك، هي فيها حاجه طعم جامد جدا. تمام. بتنجان ده فيه طعم تحفه ملوش حل. الطحينه بجد طحينه. وبما ان محمود من باب الشعريه ما سابنيش غير لما روق عليا، ورحنا شارع المعز من درب البزازره، وهناك لقينا كافيه كله ناس مجانين بس دمهم خفيف، بسطونا جدا واليوم كان ظريف. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع الآن المفاجأة الكبرى. يا واد يا واد يا واد يا واد، العب نسية يا من هنا، العب نسية